آمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رئيس الحفلة المبجل، أيها الإخوة الأحبة وحضرات الحكم وأساتذة الأذلة، أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدث: الإسلام في حاجة إلى رجال. أيها المستمعون الكرام، الإسلام من عند الله لا يقبل نفسه ولا تفصيلا، لأنه موجه إلى الفطرة الإنسانية السليمة، وخالق هذه الفطرة أدرى بما يتناسب معها ويوافق على طبيعتها. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. أيها الإخوة الأحبة، إن الإسلام محجوب اليوم بأهله، لأن دعاته ورجاله وشعبه ليسوا ممثلين منهج الإسلام بتصرفاتهم وسلوكهم تمثيلا كاملا، وليسوا على المستوى المطلوب لحمل رسالته. ألا إن المسلمين الأوائل كانوا هم يمثلون الإسلام في معاملاتهم وأخلاقهم وسلوكهم، فدخل الناس في دين الله أفواجا، وملايين من المسلمين اليوم يدعون الناس إلى الإسلام فلا يستجيب لهم أحد. إن ملابسهم مزينة، وإن منابرهم مزخرفة، وإن وجوههم ناظرة، وإن أسباب حياتهم عالية، ولكنهم خواء في تمثيلهم للإسلام. وكان منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم مصنوعا من الخشب من 3 درجات، فنادى فلبت نداءه الدنيا بأسرها. فلماذا هذا التغير يا ترى؟ إن روح الإسلام لم تتغير، ولكن أهله هم الذين تغيروا. إن التناقض بين أقوالهم وأعمالهم لهو جل المصائب الكبرى، وقد أحدثنا وأجلبنا هذا التناقض البين والنفاق العملية، إلى أن أصبح سكان العالم ينظرون إلينا نظرة الاستخفاف والاستهزاء ونظرة الحقد والكراهية، وصارت حالنا كما قال الشاعر: أن اتجهت إلى الإسلام في بلد تجده كالطير مبسوسا جناحاه. أيها المستمعون الكرام، إن الدعوة إلى الإسلام الكامل تتطلب رجالا تنعكس فيهم روح الإسلام وتتمثل فيهم أخلاق الإسلام، وتتطلب هذه الدعوة منا رجالا قد ابتعدوا عن مطامعهم الشخصية، وابتعدوا عن استغلال الدين لقضاء مهارمهما الذاتية ولحصول مناصبهم، ولأنها تحتاج إلى رجال يعيشون للإسلام ولأجل الإسلام قول